هذا اخوكم اسمه حمود الغالي. ليس وحشة الحمد المتألم، نجم من نجم المستقبل واسم سهل. اسمر اللون العين محمد قراني، العين ابو قياده، العين اهل الرئيس عباس. يعني
يعينكم عمي يوسف عبد الدعوان
القلع شنو القلع يعني ليه شباب 12 شنو القلع يعني شباب 15 يعني وزارة الصحة واحنا شباب المالكي يقول شباب المالكي يعني جواب يعني بديان حسين قطاع يعني حسين قطاع أفضل حسين قطاع يعني وجه يعني حسين ناس يعني بالعون يعني الصراع الشلع وعلى راس السماء يعني الصراع وحده وزارة الصحة وظهر باب الحاج مالك عمي والله مرتاح لك الليل النسيم علاوي يعني خالد جمال يعني اخو المرأة وين اخو المرأة؟ يعني اخو المرأة اخو المرأة شو تدري اخو المرأة انت عرفت الطيارة؟ الحين بيصور تعرفني انت المجد الصابر بيحملتني لحد الموت والتربيع وصلتني وصلت بحضر وصار عابطني وما عرفت به
وتبقى العمارة. يعني الله فوق العمارة جوا هاي يوم حيدوري حبيب اخبار اليوم جمعيات اسمع حبيب اخبار القلب شبك ناس القلب شبك ناس القلب يعني العيون